alaikum wa rahmatullah. Bonjour à tous. Aujourd'hui, on va faire les crêpes salées farcées. اليوم البنات غادي نديرو لي كريب معمرين مالحين كيجيو زوينين. نبداو على بركة الله. انا خديت البنات الميكسور ديالي. جي بري مون روبو. البنات غادي ندير كاس ديال طحين كما كتشوفوا وكاس ديال الماء. Je vais rajouter un verre d'eau et après un verre de farine. من بعد البنات غادي انا كيعجبني ندير الهريسه كما العاده ما كتخطانيش. غادي ندير شويه د الهريسه. après je vais rajouter un œuf. غنزيد واحد البيضه كما كتشوفوا. من بعد bien sûr غادي نزيد واحد شويه د الملح. je vais rajouter un peu de sel. Bien sûr un peu de poivre. ونزيد شويه ديال الابزار. ونزيد الثوم en poudre, l'ail en poudre aussi. وغادي نعمل واحد 2 معالق ديال الزيت. après je vais faire 2 cuillères de huile tournesol. ومن بعد ما زيت كما كتشوفوا الزيت. من بعد غادي نطحن هادشي كله مزيان وغادي نخليه يروبوزي واحد نص ساعه المكانه. après je vais tout mixer et je vais laisser 30 minutes. après البنات ملي طحنت وهذا كيبقى اختياري. اللي عندها لا فاشكيري دير لا فاشكيري واللي عندها الفرomage هذا المحكوك ديرو. après je vais rajouter le fromage râpé. هذا كيبقى اختياري. اللي ما بغاتش ديرو ما ديروش ماشي مشكل ونخلي كلشي يرتاح. دابا ندوز للطياب. من بعد ما جازت نص ساعه انا سخنت المقله ديالي بحال اللي كتشوفوا وغادي نبدا نطيبهم ولكن ما غادي نحمرهمش غنخليهم شويه غير يشدوا راسهم ونحيدهم. après je passe à la cuisson. comme vous voyez là j'ai commencé à cuire mes crêpes et là je vais pas les laisser pour longtemps, juste un petit peu comme vous voyez. هيداك البنات كما شفتوا معايا غادي نخليهم غير شويه ونقلبهم. غادي نكمل لي كريب ديالي. انا غادي ننزلهم فوق واحد منديل يكون نقي ونغطيهم وندوز مباشره باش نوجد التعميره ديالي. ابري بحال اللي كتشوفوا البنات غادي نشبر واحد المقله خليها تسخن. غادي ندير فيها واحد شويه ديال زيت الزيتون ونزيد عليها واحد البصله مشلضه. après je vais prendre une poêle. je vais mettre un peu d'huile d'olive avec un oignon haché. je vais rajouter mes carottes aussi. من بعد البنات انا كتشوفوا عندي هاد المكينه هاد الروبو صغير كنطحن فيه كل شيء. طحنت الجزر ديالي خيزو وزيتو حتى هو فوق داك البصله وزيت واحد شويه ديال الربيع ديال المعدنوس. après j'ai rajouté le persil haché et les carottes râpées. دابا البنات انا كان بقات لي البارح كنت عملت واحد شويه ديال الماريناد ديال لي بروشيت ديال البولي بقاو لي. غادي نضيفهم انا على هاد الشيء هذا وغادي نحرك مزيان. après je vais rajouter le blanc de poulet. نتوما البنات خذوا صدر ديال الدجاج وقطعوه طراف وزيدوه. انا نبدا نضيف التوابل. غنزيد الابزار الفلفل الاسود. je vais rajouter le poivre et je vais rajouter aussi poudre d'ail. ونزيد البنات غادي نزيد الثوم بودره بحال كتشوفوا. اللي ما توفرتش عندها الثوم بودره تعمل واحد ريز ديال الثومه هكاك. غادي نميلونجي انا هادشي هذا مزيان ونخليه يتشحر ليا شويه. من بعد غنزيد واحد معلقه كبيره ديال صوص الصوجا بحال كتشوفوا.
Après je vais rajouter une bonne cuillère à soupe de la sauce soja ونحرك مزيان ونزيد واحد المعلقه ديال الخردل ديال المونطاد. Après je vais rajouter une cuillère à café de la moutarde ونحرك مزيان ومن بعد نطفي على هذا الخليط ديالي. انا بطبيعه الحال الهريسه ما كتخطانيش. J'ai rajouté un peu de piment fort et je vais rajouter aussi le fromage si vous aimez. من بعد البنات انا زدت الفرماج وهذا اختياري، اللي بغى يزيدو انا كيعجبني نزيد له لافاش كيري مي ما توفرش عندي، درت ليه الفرماج هذا المحكوك حتى هو كيجي مزيان. دابا غادي ندوزو باش نطويو السيجار ديالي. انا غادي نطويه على شكل سيجار. عملت واحد شويه الفرماج ونزيد من الحشوه وغادي نطويها. Après j'ai pris une crêpe, j'ai mis un peu de emmental râpé et j'ai mis ma farce et je plie comme la forme de cigare comme vous voyez à la vidéo. من بعد البنات غنسخن واحد شويه الزيت في المقله وغادي ندوزهم غير شويه شويه يتحمروا ياخذوا اللون الذهبي ونحيدو. Après j'ai pris une poêle, j'ai mis un peu de huile et je vais juste dorer un petit peu mes crêpes comme vous voyez à la photo. Et puis voilà. البنات غادي نستناوهم انا يتحمروا ليا شويه، نقلبهم على الوجه الثاني يتحمروا من جوج جهات ومن بعد نحيد لي كريب ديالي. وها هو الشكل النهائي ديال لي كريب ديالي كيجيو زوينين. وشكرا على المتابعه وما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي. شكرا.